السلام عليكم. الفيديو اللي غادي نقدم لكم اليوم غادي يتكلم على لا كوندويت اي اونجان. كما كتشوفوا هنايا كوندويت اي اونجان سي اون رègle très importante pour qui? Pour les conducteurs des chariots élévateurs ou bien les conducteurs des chariots automoteurs. هاد لا كوندويت اي اونجان هي FPS، هي ستاندار دو بريفونسيون دي زاكسيدون مورتيل، مصنفة هي من بيناتهم اللي كيوقعوا فيها لي زاكسيدون مورتيل، يعني الحوادث المميتة كيوقعوا في هذا المجال هذا. دونك كما كتشوفوا هنايا دو بيرسون عندهم واحد الحوار بيناتهم. اش تيقول ليه؟ tu es habilité. اش قال له عاوتاني؟ سي بيان. كما كتشوفوا tu es habilité سي بيان، قال له عندك لابيليتاسيون، يعني عندك الرخصة باش تسوق وعندك لوتوريزاسيون، مزيان. اش قال له عاوتاني؟ مي فيريفي لو سي سي كونفورم، يعني خصك تراقبو واش كونفورم، يعني صالح للاستعمال او لا. كيفاش صالح للاستعمال او لا؟ هو قبل ما تطلع هاد لو شاريو اليفاتور او بيان لو كلارك تي دوا لو فيريفي، يعني خصك تفيريفي واش هاد لي فورش اللي كيهز بهم واش مزيانين، واش ما كاينش شي فويت ديال الزيت مثلا، ولا هاد الجيروفار اللي كيدور بحال هكا واش خدام ولا ما خدامش، خص الهارني بليطو لا سانتور دو سيكوريتي خصها تكون، لي غو ديالو مزيانين اكسيتيرا، عاد باش يمكنني ندير لا كوندويت ديال هاد لونجان. دونك لا رègle كتقول لك هنا برومييرمون لو بيرمي اي اوبليغاتوار ا لا كوندويت دان لونجان، يعني خصها تكون عندك رخصة السياقة داخل المؤسسة باش تسوق هاد لونجان اللي كتشوفوا امامكم. ما يجيش اي واحد يسوق هاد لونجان، باسكو يعني يقدر يدير لنا كوزي مثلا دي زاكسيدون، الله يسر، يقدر يضرب شي واحد مثلا بديك لي فورش ماضيين ولا شي حاجه، يدخل في شي حاجه في سيتارنا ديال الغاز، ولا يقدر يقتل شي واحد ولا لهذا. فالشركه كدير او المؤسسه كدير لي زابيليتاسيون للبيرسونيل ديالها. بوركوا؟ بور بريفينير لي ريسك ديال الكوليزيون افيك لي جون، مع الناس. اذا تقول لك لو بيرمي اي اوبليغاتوار ا لا كوندويت دان لونجان، كما كتشوفوا هنايا الاولى لو بيرمي اي اوبليغاتوار ا لا كوندويت دان لونجان. دوزيامون سيركولاسيون فيها سانتور اوبليغاتوار، يعني لو كونديكتور du chariot automoteur ou bien chariot plutôt le clerc. Normalement, le chauffeur doit porter la ceinture dialo. حالت ما لا كان شي كو دو فرام مثلا شي حاجه ما يطيحش لنا هذاك لو كونديكتور. دونك هنا النقطه المواليه لو ريسبي دو لا سيناليتيك اوبليغاتوار. respect de la signalétique obligatoire. هذاك لو كونديكتور لقيتها اللي كيدير لا كوندويت او سان دو ليزين، نورمالمون خصو يحترم الاشارات اللي كاينه داخل المعمل، من بينها لي فو روج اكسيتيرا، لي باساج بيتون، بزاف ديال الامور خصو يحترمها هذاك لو كونديكتور لقيتها اللي كيدير لا كوندويت ديال لي شاريو automoteur. La règle téléphonique d'application obligatoire. كما كتشوفوا هنا la règle téléphonique d'application obligatoire، يعني هاد la règle اللي كاينه في سميتو. دونك هنا le conducteur normalement doit appliquer هاد la règle، يعني ما خصوش يسوق لو شاريو élévateur هو كيهضر في التليفون. دونك ملي كيهضر في التليفون ما تيبقاش عنده واحد التركيز على السياقه او القياده ديال هذاك لونجان ديالو. كذلك النقطه
الموالية تقول لك gyrophare et klaxon de recul opérationnel. كما كتشوفوا gyrophare et klaxon de recul opérationnel. gyrophare هو هذا اللي تيكون الفوق كما كتشوفوا هذا الصفر. الوقت اللي كيمشي هذا لو شاريو خص هذا الجيروفار لو سينيير تيبقى يدور بحال داكشي ديال البوليس تيبقى يدور بحال هكا. بوركوا بور اتيري لاتونسيون لو بيرسونيل اللي كاين داخل المعمل بلا راه كاين واحد لو دونجي جاي. دونك troisièmement manœuvre. Le conducteur doit garder toute la visibilité sur le champ d'action de l'engin. Personne ne doit situer dans la zone de manœuvre de l'engin. Donc le conducteur doit garder toute la visibilité sur le champ. يعني هذا le conducteur هذا خصو يراقب مزيان هذاك لو شون يعني ديال الحقل ديال العمل اللي فيه هو اللي كيخدم فيه بهذا لونجان خصو يراقبو بواحد الطريقه جيده. يعني هذا لو كوندكتور دوا غاردي توت لا فيزيبيليتي سور لو شون داكسيون دو لونجان. و بيرسون كما كتشوفوا هنا بيرسون نو دوا سيتويي دون لا زون دو مانوفر دو لونجان. يعني حتى شي واحد ما يكون في لا زون ديال لونجان اللي غيكون خدام فيها. يعني هو خدام في هذا لو شون هذا يعني حتى شي واحد ما خصو يكون في هذه البلاصه هذه. يعني لو شون دو مانوفر دوا تاتر ديغاجي من اي واحد يكون في هذه البلاصه هذه. بوركوا بور ايفيتي لي ريسك ديال كوليزيون افيك لو بيرسونيل. دونك هذه سي اون ريغل تري تري امبورطونت ا لانتيريور ديال لوزين. دونك كنتمنى هاد لا ريغل تكون فاتكم شويه وما تنساوش ديروا ابوني اي لايك باش يوصلكم الجديد في لي كونسين دو سيكوريتي اي لا ريغل اوسي. وشكرا.